متابعي قناة نوستر تي في، السلام عليكم. اليوم ولينا لكم بموضوع جديد واللي راح نقول لكم كما قريتوا في لا ديسكريبسيون. اليوم راح نوري لكم كيفاش نانستالو ان ديسك دور اس اس دي في رحبة لو ليكتور دي في دي تاع الماك بوك. بون اولا واش راح نحتاجو؟ راح نحتاجو لو ديسك دور اس اس دي تاعنا اللي هو هذا على سيكوبا اس اس دي راه هنايا، ونحتاجو لو سوكل ولا لو كادي ولا لو شاريو اللي راح يرومبلاسي لو ليكتور سي دي تاعنا اللي نبلاصو فيه لو اس اس دي. بون كما تشوفوا هذه هي لا بياس اللي كنا نحكوا عليها، لو شاريو ولا لو كادي اش اتش دي. ما تحب تانستالي فيها ديسك دور اش اتش دي واللي هو قارئ اقراص نورمال عادي ماشي اس اس دي، مي بريفيريت داك نقول لكم واش راح ندير. هذا هو نديروا له انبوكسينغ دروك او ميم طون باش نوريكم واش راح نبلاصو واش ما راحش نبلاصو. بون فتحوا العلبه تاعنا، واش فيها لو شاريو. هذا هو لو شاريو. الشاريو فيه منا ساطا ومنا فيه الام ساطا اللي هي ميكرو ساطا ولا ميني ساطا كل واحد كيفاش يسميها. وحين نبلاصو فيه ديسك دور اش اتش دي ولا الاس اس دي تاعنا. هذا هو يجي معاه مفك براغي. هذا هما ويجوا معاه البراغي اللي حين نانستالو بهم الاش اتش دي. بون الخطوه الاولى اللي راح نديروها اللي هي نحو لي بولون منا. عندنا 3 كبار وعندنا 7 صغار. باش نحتاجوهم راح نحتاجو مفك براغي امريكان اللي هو هذا. اسف على الكاليتي تاع لا لوميير، شوي ديزولي مي الله غالب كان لازم نديرلكم فيديو نستعين باضاءه اخرى باسكو عندي مشاكل تاع اضاءه في الغرفه تاعي. بون بسم الله ما نطولش عليكم، نبداو في العمل تاعنا. اولا راني فكيت البراغي. هادو هما اين فوا نكملو من البراغي تاعنا راح نفكو الغطاء تاع الماك بوك. هذا هو الغطاء. ما قريتو لا دانيير فوا درت لكم فيديو وحليناه ومسحناه من الغبار وكاع هكاك مازال كاين غبار. ها هو في المكونات والاجزاء تاعو. بون اخواتي الكرام واش راح نديرو؟ كما راكم تشوفوا هذا هو لو ليكتور سي دي تاعنا. راح نرومبلاسوه بهذا لو شاريو. ضمن لومبلاسمون راح يكون كيما هكا. بون واش راح نديرو؟ اول شيء نخدموه راح نديمونطو لا باتري تاعنا. دقيقه راح نزومي لكم. بون اول شيء راح نديمونطو لا باتري تاعنا منا. راح نحو هذا نديمونطو لا باتري ونخدمو ترونكيلمون. راح نديمونطي لا باتري نكوبي يبي نعاونو ليكم. فوا كملنا مع لا باتري راح نديزانستالو نقلعو لي زانستالاسيون. هذو راه معنا هنايا لي كابلاج ولا لي ناب شويه علينا. راح نحي لي ناب. عندنا الناب الاولى هذه هي الناب، فين نزيدو الزوجه الثالثه رابعه ونزيدو نحو هذو. راح نديمونطيهم ونوريكم كيفاش نديرو. بخصوص الكاميرا ديزولي الشحن كمل معايا هنايا. الو غادي نوتيليزي لو جو برو باش نكملو لا فيديو تاعنا. اذا راح نكوبي هنا. بون اخواتي الكرام هنا انستالينا لو جبنا الجو برو تاعنا. راه طفات لنا الكاميرا الاخرى. اسف على الكاليتي، جيسبر كاليتي تكون مليحه شويه مي ما على باليش ليسونسيال. راح نبداو لا فيديو تاعنا. بون كيما قلت لكم قبيله راح نقلو لا باتري تاعنا. هذه هي لا باتري ديزانستالوها منا اي اون فيرا. فوالا سي بون رانا قلعنا لا باتري. خافو كاش ما نكونو نخدمو بتورفيس تاع تريسينتي يديرنا بتي ماس. بون الشيء الثاني اللي راح نديروه راح نقلعو هذه لا ناب منا دوسمون يجان بشويه عليكم. راح نقلعو لا ناب زوجه. بون كيما انا راح نقلع لو ديسك دور هذا تاعنا ديسك دور اش دي دي. راح نرومبلاسيه بالاس اس دي هنايا وراح ندير الاش اتش دي في الشاريو تاعو. راح نبلاصيه هنايا. دونك ما نسحقش هذا هنا راح نقلعوه. دو بريفيرونس راح نخدم بهذا سي ميو. واش عندنا؟ اولا عندنا هذا لو سيبور اون بلاستيك. هذا لو سيبور اون بلاستيك راح يشد لنا لو ديسك دور ما يخليش ينهز. الو فيه دو فيس
دو فيس فوالا امريكا راح نديزانستالوه نزيدو هنايا تاني فوالا اي فوالا نقلعنا دو فيس هنا كانوا عندنا راح نقلعناهم عنديش بعد نطلع فوالا نجبدو في الجنب راح نقلعو لاناب تاعنا منه فوالا هذا هو الديسكتور تاعنا ابخي راح نريكيبيرو هادو هنايا باش نبلاصوهم في الديسكتور تاعنا نقلعو لي فيس منه هذا الفيس الاول كملنا مع هذا راح نحطوه اكوتي مع الديسكور تاعنا يبي دروك راح نحلو لو ليكتور تاعنا واش نحتاجو فيه نحتاجو فيس ولا تورنفيس امريكان باش نقدو نحلو نفتحو هنايا عندنا برغي هنا وبرغي هنا ونظن واحد هنايا بون تاع حنايا راني ديجا حليتو من قبل ما بغيتش نعاود نردو الوغ ما غاديش يعني اتونسيون حلزو روحكم هنا لي زونتين ديجا كاين اون ناب هنايا فوالا نشوفو دايره ناب انا نطفو فيس هنايا فوالا بون ليجان واش درنا زدنا ديمونطينا لو بولون هذا ديسولي كنت اوبليجي باش نكوبي الفيلماج كنت مكونسونطري ما بقيتش نهضر ونفيلمي اون ميم طون قلعت كان كيما هكا زدت قلعت البرغي اللي كان هنا واحد كان هنا وزوج بلوتو ثلاثه كانوا هنا وزوج كانوا هنا دروك ديمونطينا هذا لو باف طلعوا لو باف كيما هكا وزيدو نطلعوا هذه لا ناب تاع لي شون عندنا اكسي لوطخ عندنا بون واحد اخر هنايا نديمونطوه سي بون هكا نكونو كملنا الخطوه تاعنا الاولى واش راح نديرو دروك راح نديمونطو لو ليكتور سي دي تاعنا دوسمون لي جان فوالا كما راكم تشوفوا راهو هنايا اكسبري فوالا بون هذا هو الليكتور فوالا كما راكم تشوفوا مام لا حبيت تركب الاساس دي هنايا ما راحش يركب لك باسكو ساطا ساطا كيما رانا نشوفوا الو راح نحتاجو هذا لادابتاتور باش نركبونا ونديروه بون الخطوه الزوجه اللي حنديروها رايحين بلاصو ديسكتور تاعنا القديم اللي ريكوبيراه ريكوبيريناه منا راح نبلاصوه هنا بون نجلسو كيما هكا كما راكم تشوفوا فوالا اي فوالا هكا يكون ركب معنا هنا الحين نبلاصو هنا الاساس تاعنا راح يجي هنا بون ما نطولش هيك ليش علاه يفو نكونو كملنا هنايا في لابواط قلنا راح يجي معاه برغي راح يجي مع برغي براغي بليتو ويفك براغي هادو هما البراغي اللي راح نثبتو بهم لو ديسكتور تاعنا هادو هما
يفك البراغ بون عندنا شام بوسيبيليتي او بيان نديرو لي بولون هنايا كيما كتشوفوا او بيان نديرو لي بولون هنايا كيما تحب. الوغ انا راح نديرهم في الجنب دو بريفيرونس اي سي فيني. فوالا طرافاي تاعنا. لو بوا راح يزيد عندكم باسكو شويه ثقيل، هذا راح شويه ثقيل على الليكتور سي دي، مي ماغري اللي خفناه منا ربحناها هنايا. جو بونسي كيف ماشي يثقل بزاف. دروك رايحين نركبو لاناب تاعنا، هذه هي تكون هاك. دونك راح نركبو لاناب تاعنا، فوالا لاناب تاعنا كيما كتشوفوا، ونعاودو نردو الديسك دور تاعنا ديليكاتمون بشويه علينا. فوالا دوسمون بون فوالا كيما هكا. راح نردو البراغي تاعنا هنايا، اي بي نعاودو نردو لو ديسك دور تاعنا هنايا ونبلعو كلشي. دقيقه غادي نحبو اخواتي الكرام. سي بون كانوا عندنا هذا البرغي، ثبتنا هذا البرغي، ثبتنا هذا وهذا ثاني، ثبتنا هذا البراغي كما تشوفوا. كانوا عندنا هذا زوج براغي. حيا اللي ريكبيريناها بقى لنا برغي هنايا، بقاونا 3 اوتوماتيكمون الاخرين تحاذوا. يبي البرغي هذا والبرغي اللي كان هنا ما عندناش بيسكو لو كادي ما فيش زوج براغي كيما اللي في هنايا. عندنا برغي هنا، ديزولي كان كيما هاك، عندنا برغي هنا وزوج هنا. راح يبقوا لنا 3 براغي، هذو ما حديش نحتاجوهم باسكو الكادي هذا اللي استعملناه ما فيش البراغي 3. الو ما تخافوا والو كما راكم تشوفوا. دونك واش راح نديرو اون فوا كملنا مع لومبلاسمون، تاعنا رايحين نانستالو لو ديسك اس اس دي تاعنا هنايا. علاه درت الديسك كنت قادر ندير الاس اس دي هنايا، مي الاس اس دي طري رابيد. جو بريفير يكون هو الديسك ديماراج هو البرينسيبال بيسكو رابيد، ونستعمل هذا الديسك دور اكسترن نحط فيه صوالحي، وهذا غادي نخليه فيد يكون فيه كاع لي لوجيسيال تاعي باسكو يلي رابيد من حيث معالجه المحتوى. بون ديليكاتمون رايحين نعاودو نانستالو لافيش هذه اللي قلنا عليها، بي لاناب الزوجه بلاصو ديسك تاعنا، بي نلوطو لو باتري. شوفوا نديرو له شي مسحه. بون سي بون رانا بلاصينا هنا هذه لافيش تاعنا تاع لي ريزو بلوتو لي كونط اوسي. عندنا لاناب الزوجه اللي قلعناها منا، سي بون رانا بلاصيناها. لاناب هذه تاع الديسك دور، في عندنا لاناب 3 تاع الديسك دور اس اس دي. رايحين نبلاصوه دروك، وكيما شفتوا من قبيل كنا ديجا بلاصينا له لي فيس تاعو باش نقدروا ندخلوه فاسيلمون هنايا. فوالا هذا هو البلاصمون تاع الديسك ديال اس اس دي تاعنا. واش راح نديرو؟ غنجيبو شقلانه قبيله، قلعنا هذه نبلاصوها بالديسك دور تاعنا ما يقعدش يلعب. فوالا سي في كيما راكم تشوفوا. وعندنا لافيش هنايا الدوزيام فيس تاعنا هنايا. هاكا نكونو كملنا نوتخ طرافاي كما كتشوفوا. نتاكدوا فقط من التثبيت، ما يبقالناش كش حاجه، يكون كاش برغي غير مثبت جيدا. من بعد كما صا يدير لنا شويه حس مالا لازم كيما نتاكدوا من الانستالاسيون تاعنا اسكو راها جيده ماهيش جيده. كيما هكا نكونوا كملنا نوتخ طرافاي. اذا الان واش راح نديرو؟ انا راح ننظف البيسي تاعي، راح ننظفو شويه من الاوساخ من الغبار. اي بي اون فوا نكمل راح نوريكم واش درت.
اذا اخوتي سي بون، راني نظفت البيسي تاعي، كنحط شويه نعشات شيفون شويه ناشفه. راني كملت وراك كملنا الانستالاسيون تاعنا. الان راح ننظف فقط لو كاش تاعنا اي بي نبلعوه.